السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا القصيدة مدح بالصديق والعشير. صار العشير، والله العشير، حتى العشير قليل به. قبل سنة كانت علاقتي معه سطحية، وتعرفت عليه بقروب نواظر قروبي. كنت جاي من عرعر وماني شبعان نوم، ويمن قبلت على حفر الباطن حول هجرة درب الإبل ونمت، والسيارة هجت بي على 180 وزحت بيمين، والحمد لله الله سلم. لكن تكسرت التحتية كلها، الرديتر وما الرديتر. اسماعيل مطرس الصدري طلع نزي بالقروب ودرى ودق علي، قال اقسم بالله ما حد يصلح سيارتك كلنا. حلفت عليه ومعي فلوس وعي الرجل، وانا مفروض امدحه من وقتها، لكن الحين بمدحه واقول بسم الله بديت القصيدة، وبالحمد لله افتح بيوت. أبمدح الصجري جدع الوليدة، نسل الجبل لباسين البشوت، اسماعيل الكرم ما تجدد جديدة، فزته للخوي كما فزت الحوت، لابته عناج يسقون البعيدة، بصفوف الدحى معتلين الصوت. افخر يا مهطلس باسماعيل الوليدة، جمالته على بدر المشورب للموت. سلامتكم، كلمات بدر ناصر المشورب الرويلي من الجبال الصناعية.